بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نتكلموا على علاج ديال السعال أو الكحبة. جبنا جوج أنواع العلاجات ديال الثومة والشريحة وزيت العود المشهورة، وديال الدراري الصغار الفجل والسنيدة. حنا درنا بلاصة السنيدة درنا العسل. غادي نوضحوا لكم طريقة كيفية استعمال أو كيفاش توجدوا هذه الوصفة في المنزل. يعني غتبداو بأخذ ثومة وغتقشروها بحال هكا، قشورها بلدية. خاصكم زيت العود، يعني الكمية اللي بغيتي تصاوب ديال زيت العود 3 أيام يومين. خاصكم الشريحة، شوف الكمية اللي بغيت ديال الشريحة. وخاصكم الزعتر خضر، أو إلا ما كاينش غديروا الزعتر يابس كيدير هو الخل. غادي تاخدوا زيت العود كديروها في طاجين. احسن حاجه طيبوا فيها هو الفخار، ما ديروش الومنيوم او غيري، فهو ممكن يتكسد مع المواد ديال الطبيعيه، يعني مديروش طبيعي. طاجين غتزيد عليه الثومه في الزيت، كتزيد الشريحه، كتحركهم مزيان، كديرها ماشي طيب، غير تسخن، تبان لك يعني وسط السخونيه مزيان، كيطلع منها البخار. غتنزلها من فوق الغوطه، غتزيد الزعتر، حطو فيها، غتغطيها، خليها حتى الليل. غتاكل حبات الشريحه ولا جوج، ومعلقه صغيره زيت العود. اللي طيب فيها هذا، من بعد تصفي الزيت غيبقى لك الشريحه، وخديها مقدار هكاك، كتصفى الزيت كتشرب منها. وف كتستعملوا، ولكن هاد الوصفه ديال الثومه والشريحه ضروري ما يضربكش عليها البرد، تستعملها وانت مغطي في الدار. يعني غندوز الوصفه ديال الدراري الصغار اللي كيدار فيها الفجل. كاين اللي كنقول الفجل عجبيه الدنيا ما كيعرفوش. الفجل هو هذا، هو الفجل، ماشي الفجل ديال الجيل، هو الفجل ديال العلاج. يعني كان تاخذ كتحكو بحال هكا، يكون مطحون مزيان يبان لك. كتاخذ العسل، يستحسن يكون عسل حار مزيان. كتزيد هاد الفجل فوق العسل هكا، كتزيدو فوق منو، كتحرك مزيان، كتمزج الفجل مع العسل مزيان، تمزجو بطريقة سهلة. نحصلو على العسل كيدوب في الماء ديال الفجل حيت حار. وحتى اطفال الدراري الصغار غادي يهرس ليهم داك الحراره، حيت ما غاديش يبغيو يشربوا لكم الفجل مع بدون سكر وسنيده حيت حار. يعني كدير هذا الخليط هكا، العسل والفجل، كديرو في واحد الشبيكه وحطها في شي طاسه، تصفى داك الماء ديال الفجل العسل كيتصفى. كديرو بحال السيرو معلقه بعد الماكله لهاد المرات في النهار. ومدة الصلاحية ديال هاد الدواء يومين، كتصاوب واحد اخر، يومين كتصاوب دواء اخر. هذا كل شيء. ما تنساوش الاشتراك في قناة عبد اللطيف المعالج الطب البديل، او الراقي المغربي عبد اللطيف على اليوتيوب. والسلام عليكم. كما كتشوفوا معايا، هذه هي اخر طريقة اللي وجدنا بها السيرو ديال الفجل والعسل. كنديرو الجبانية، كنديرو الصفايه بحال هكا، كناخدو هاد الفجل
والعسل كنخويوهم هنا بهذه الطريقة باش تلاحظوا معايا مزيان. كتورك هكا شويه، كتخليها تقطر في النخال، غتحصل على واحد السيرو اللي كتشوف فيه. هذا هو السيرو ديال الفجل والعسل، شراب سيرو فجل والعسل اللي غادي يستعملو الانسان اللي عنده الكحه، او يقدر تعصرها بالليفه، داك التقيشه ديال العيالات اللي هي كتعصرها مزيان، غتعصرها مزيان وغادي تصفيها مزيان، وغتستعمل الشرب ديالها معلقه صغيره للدراري الصغار، كبيره للناس الكبار، بعد الوجبات 3 مرات في النهار. وهذا كل شيء. السلام عليكم.